خلي كل قرار وكل طريق وكل أرض بتمشي عليها من اختيارك أنت، مش من اختيار حد تاني ليك. لو استنيت إن يبقى ليك قيمة وأنت على كل حاجة موافق، مستحيل يبقى ليك قيمة. أنت بتخسر نفسك وبتخسر كل حاجة. الغي كل ده، قول لأ بعلو صوتك، قول لأ وأنت نابع من جواك، قول لأ على كل قرار أنت مش عاوز تاخده. ما تخليش حد يبقى له ولاية عليك. أنت إيه أصلا بالنسبة لي؟ هل أنت تعرف مستقبلي؟ هل أنت تشوف حياتي؟ هل أنت عارف إيه اللي جوه عشان تاخد على أساسها قرار؟ إن أنا أخرج دلوقتي أو أقعد أو أمشي أو أروح أو أجي أو أشتغل أو لأ؟ كل حاجة أنت اللي بتدبرها بإيدك. أنت اللي بتخلي غيرك يسيطر عليك ويتحكم فيك، وأنت في نفس الوقت اللي بتخليه قبل ما يتحرك أو يلفظ أي حاجة يفكر مرة واثنين وثلاثة وعشرة، عشان عارف إن أنت صاحب قرار. ممكن تقول له لأ، وممكن تقول له حاضر وتوافق أو ترفض، لأن في الآخر أنت صاحب قرار مش حد تاني. مش حد تاني فرض ولاية عليك هيقول له يلا يلا خده معاك أو تعالى معايا يلا. قول لأ، مش قلة احترام. قول لأ احترام لذاتك ولنفسك. قول لأ عشان تبقى موجود. قول لأ عشان تبقى صاحب قرار. قول لأ عشان تبقى حقيقي. قول لأ عشان تبقى متشاف. لأ مش كلمة وخلاص. لأ، دي بداية حياتك الجديدة اللي انت هتكتبها بإيدك، اللي انت هتختار سطورها وهتختار تمشي فيها ازاي. لأ مش كلمة سهلة. لأ قرار بتاخده بتخسر فيه حاجات مش مهمة عشان حاجات أهم.